سمعنا قصيدة الإمام الحسين. تذكر من بكت دنيانا سجيل، الله، وعيون السما طيور الأبابيل، لأن شافت الكعبة بساحة الموت وحكموها غصب تنداس بالفيل. الله. وتذكر من بكت حد ما غطى الكون مطرها وكل كتر بالأرض تكسيل، لأن شافت عجز من النصح نوح وتمادى وبالظلم حط طفحة الكيل. وتذكرها قبل لما انبكت نار على قرية ثمود وصبت الويل، لأن شافت الناقة انذبحت بغيظ ونبي الله صالح عاجز الحيل. شجاها وما بكت يوم الذي حسين ظل وحده طريح وراكت الخيل. الله. نفرض غمضت ما رادت تشوف، بس هذا الفرض يراد تحليل، من طبع اللي يغمض يسمع الصوت، صوت أطفال تبكي بمدمع يسيل، رضيع حسين يعطش ينذبح جور، لكن بكبش نفدي إسماعيل. زكريا وأيوب وعيسى وإسحاق قصصهم واضحة ما بيها تضليل، منه الراس أبيهم فوق الرماح وبعده يرتل القرآن ترتيل. هم أول العلة وراية الله، وفضلهم على البشر ما بعد تفضيل، بس حسين قاع الراية الدين ثبتها على نحره وبعد ما تميل، يظل حسين منهج درب الأجيال، جيل يشيل أمانة يورث الجيل، وعذبنا الجرح عاشرنا صار سنين، ربيناه كبر من طلعن سنونه، أكل نص العمر من أول المشوار وعن نص البقالة تباوع عيونه. الله. وعذبنا الحلم لنظل حلم كذاب طول ما تحقق عليه تانونه، تانينا الفجر ثار الفجر محبوس ومن ثقل السناسل طاحن متونه، اقلب بالكتب اقرع لاهل البيت شدانا امر بالطف تذكرونه، بدل بالعمر ما يجر بته العباس شادم الحسين بيش يشرونه، وشدانا امر في واقع الصفين نفسه بكربلاء اضطروا يعيدونه، يوم العرمح من رفعوا القرآن لكن كان صامت ما ينطقونه، بس بكربلاء القرآن من انشال فوق على الرمح ينطق يسمعون، قصدهم كان واضح جدا بصفين وما حاجة نقر كان يردون، بس بكربلاء تدرون ليش انشال راس حسين واضطروا يعلقونه، لأن ضاق الفلك واشتى الظلام الكون وتاهوا وما دروا يا درب يمشونه، رفعوا على الرمح بدر السما الوضاح نور دين جدا ما ثبت. الله الله. احسنت احسنت.